فاضي نحن منهم سوينا كنا شباب. طبعا فارق من جوا ترى الولد ده ايوه انا قصدي اوصل هناك يا اخي. والله فاضي شوف لا نازل. يا الله يا رب ارحمنا، يا الله يا رب ارحمنا. चले गए तो जल्दी चलो बहुत जाना होगा يبغى لهم ساعتين 50 شوط واحد. अरे भागता हूँ ना हमने को दे अस्सलाम वालेकुम।
هذا وهذا المصري. باقي في ناس هنا. صدقت والله. عندنا مطر. إنا لله وإنا إليه راجعون. العربيات هذه مشكلة. العربيات برضه. الطواف المفروض تشوف الحل بأسرع وقت. يعني ممكن أقول يعني في كل درجتين من العربيات فوق تحت صح؟ هذا المفروض. هم يودونا بعد الحج الآن يسوون طواف. عارف؟ يسوون طواف ثاني وثالث ولا لا دور ثاني. إيه بالنص. إيه. الساحة أعمدة كذا معلقة. لما هم يخرجون تجي كذا. تجي فين؟ نص الطرف. تجي كذا في أعمدة كذا. زي الأنظار. تطلع فيها الدرج أو تجي من الدور الثاني تطلع فيها على طول تطلع عليها. الحين أنا أبغى أطوف أنا اليوم الدور الأول والدور الثاني. أنا زيك بطوف أنا قلت أنت تزحم قلت لا والله حنستنى شوية. الله يا رب الله يا رب يسرها يا رب يسرها لهم يا رب. അതപ്പോ എന്നോട് പ്രത്യേകം പറഞ്ഞിരുന്നു. मैं जा रही हूँ ठीक है कल को बात करूँगा आराम से ഇത് നടക്കില്ല. ഇത് നമ്മൾ ഇറങ്ങി എല്ലാവർക്കും ബുദ്ധിമുട്ടുമാണ്. നമുക്ക് നടക്കില്ല. والله ناخذ مويه الحسات العلبة هذه رشها على الناس شوية. شوف تحت وفوق كله مليان. شوف يا معلم هتطف فيها كل عزرة بس برضه في ناس بتيجي هنا مرة واحدة. ايوه بص هي مالهاش حلقة طبعا البيت. اصلا بات هنا يا عم. نعم بات هنا يا اخي. هذول نصلي وهذول بايتين عشان نطوف بالشكل ده.